بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه كروشيه. معاكم سلوى الفحام. يسعدني وبيشرفني دايما متابعه كورية على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. تقدري طبعا تشتركي في القناه وده شيء يسعدني جدا، انك تدوسي على كلمه سبسكرايب او اشتراك اللي موجوده باللون الاحمر تحت الفيديو. كمان هيظهر عندك علامه للجرس، اضغطي عليها واختاري الكل عشان دايما يوصلك اشعار باي فيديو جديد انا بعمله على القناه. النهارده ان شاء الله هننفذ مع بعض شنطه بسيطه وسهله جدا جدا زي ما احنا شايفين كده. اتمنى ان شاء الله انها تعجبكم. تقدري تنفذيها بلونين زي ما انا اشتغلتها كده او بلون واحد زي ما تحبي. طيب تابعي معايا الفيديو، اتمنى من ربنا ان شاء الله الفيديو النهارده يفيدكم ويعجبكم. بسم الله. انا هنا هشتغل بخيط سلسله، وهستخدم ابره كروشيه رقم 4. هنبدا في الاول ونعمل عقده بدايه. هشتغل 26 سلسله. 1 2 3 4 5. تمام كده، اشتغلنا 26 سلسلة. هنقيسهم عشان نشوف طولهم قد ايه بالسنتيمتر. هنلاقيهم حوالي 22 سنتي زي ما احنا شايفين كده. فانت هتشتغلي سلاسل بداية، يعني لو بتشتغلي بنوع خيط مختلف هتشتغلي سلاسل بداية يكون طولها 22 سنتيمتر. تمام كده. طيب هبدأ دلوقتي من السلسلة رقم 2. دي السلسلة الأولى. السلسلة الثانية هنا هبدأ واشتغل غرز حشو. هلف السلاسل كده واشتغل في اللفه اللي هي في الخلف دي. هاجي هنا اسحب الخيط، لف الخيط واطلعه من اللفتين دي كده. اول غرزه حشو، 2 3 4 5. وهكمل السطر كله. فوق كل سلسله هشتغل غرزه حشو. بعد الصف الاول هيبقى عندي 25 غرزه حشو. كان عندي 26 سلسله، بدأنا شغل من السلسله رقم 2 وبالتالي هيبقوا عندنا 25 غرزه حشو. الصف رقم 2 هرتفع السلسله، هلف الشغل وابدأ فوق كل غرزة حشو هشتغل غرزة حشو. واتأكد دايما ان عندي 25 غرزة حشو. اكمل. نشتغل اخر غرزة حشو معانا بالشكل ده كده. وكده خلصنا الصف رقم 2. وعشان اكمل شغل الصف رقم 3 ارتفع السلسلة، الف الشغل بتاعي فوق كل غرزة حشو هبتدي اشتغل غرزة حشو. وهفضل شغالة كده، هرتفع بالصفوف لغايه ما اوصل ان القطعه اللي انا شغالاها دي يكون طولها، احنا هنا بدانا بكام؟ بدانا ب 22 سم. زي ما قلت لك انت هتشتغلي عدد من السلاسل لغايه ما يكون طولها 22 سم. تمام. طيب يبقى ده كده العرض هنا 22 سم. طول القطعه هيبقى 22 سم 3 مرات، يعني معانا هنا هيبقى 66 سم. هتشتغلي لغايه ما تبقى القطعه دي طولها 66 سم. تمام. ونرجع نكمل ان شاء الله. تمام كده، انا اشتغلت قطعه مستطيله زي ما اتفقت معاكي. العرض هنا 22 سم وطولها انا اشتغلت لغايه ما بقى طولها 66 سم. انا هنا استخدمت لونين. فلو انت هتستخدمي لونين زي كده هتشتغلي ازاي؟ اول لون هنا زي ما اتفقت معاكي هيبقى طوله هنا 22 سم. اول ما توصلي للطول هنا يبقى 22 سم زي العرض بالظبط، هتبتدي تغيري اللون وهتشتغلي اللون التاني برده 22 سم زي ما احنا شايفين كده، 22 سم تقريبا. وبعدين تبتدي تغيري اللون وتشتغلي الجزء الثالث هيبقى برده هنا 22 سم. ده لو حابه ان انت تغيري اللون. اما لو القطعه هتبقى لون واحد زي ما قلت لك هتشتغلي لغايه ما يبقى طولها
3 مرات قد العرض اللي انت هتبدأيه. هنا العرض هنا زي ما احنا شايفين 22 سنتي، ودي المقاييس اللي هتشتغلي عليها لو بتشتغلي بخيط مختلف وعدد سلاسل البداية هتبقى مختلف. طيب نبدأ بقى نشوف الشنطة هنكونها ازاي. هنا بعد اخر غرزة حشو اشتغلناها هشتغل سلسلة وهقص الخيط واسحبه لفوق كده. هبتدي بقى اقدمه في ابرة كنفا، وابرة تكون واسعة شوية. هنا هبدأ ادخل الخيط ده كده بين الغرز، بالشكل ده، والباقي طبعا هقصه، وده اللي هعمله برضه في خيط البداية في بداية الشغل. هنا بقى عشان نكون الشنطة خلي بالك معايا، احنا عندنا 3 أجزاء عبارة عن 3 مربعات جنب بعض، كل مربع طول ضلعه 22 سم. تمام. طيب هاجي هنا، ده الجزء الأول، هجيب الطرف ده وأتنيه كده، بعدين الجزء المربع رقم 3 هنا هتنيه بس بالعكس يعني كده، وبعدين الطرف ده هبتدي اتني المثلث اللي في المنتصف بالشكل ده. شايفه ازاي؟ بالشكل ده. وكل اللي هعمله دلوقتي ان هيكون عندي طرفين هنا هبتدي اشبكهم بالخيط، ونفس الحكايه الجهه الثانيه. طيب نبدا الاول بالطرفين دول نشوف هنشبكهم ازاي. انا هستخدم هنا في التشبيك خيط بلاستيك شفاف زي ما احنا شايفين كده. هنيجي هنا، خلي بالك معايا، هاجي هنا هبتدي بس اثبت الخيط ده بين الغرز كده، واوصل للغرزه الاولى هنا، ابتدي بس اثبت عليها. هنا احاول اوضحها لك. هنا نبتدي نشبك كل صف بالصف المقابل ليه، يعني هنا كده، ممكن اعيد عليه تاني عشان يبقى متثبت كويس بالشكل ده. هنا هنا كل صف بشبكه بالصف المقابل ليه وبعيد عليه مرة كمان. هنا
بالشكل ده كده، وهكمل بنفس الطريقة. نكمل مع بعض آخر غرزة أو آخر صف. وهبدأ أدخل برضو الخيط ده كده بين الغرز. وده تشبيك الشنطة من الجزء ده، ومن الداخل طبعا هيبقى شكله كده. طيب بنفس الطريقة ديت، خلي بالك معايا، بنفس الطريقة اللي شبكنا بيها الجزء ده هنقلب الشنطة كده وهنشبك الجزء ده برضو بنفس الطريقة. تمام كده، ده شكل الشنطة بعد تشبيك الجوانب. الجانب الأول أهو، وده الجانب التاني، وقلبنا الشنطة على الجهة التانية يعني، فبقى شكلها كده. هنا ممكن بقى نركب كبسونة كده من الداخل عشان نقفل الشنطة من المنتصف هنا بكل سهولة. كمان ممكن نزينها بأي طريقة انت حباها. أنا عن نفسي هحط الفيونكة دي هنا كده. تمام. طيب وبرضه هشبكها بالخيط عادي، الخيط البلاستيك اللي احنا شبكنا بيه الجوانب بكل سهولة. دلوقتي بقى عايزين نشوف ايد الشنطة هنشتغلها ازاي. تعالوا نشوف مع بعض. هنا هبدأ واعمل عقدة بداية، وهشتغل 85 سلسلة أو ما يعادل حوالي 65 سنتي 70 سنتي، حسب طول الإيد الشنطة اللي أنت محتاجاه، وحسب طبعا نوع الخيط اللي أنت بتشتغلي بيه. هتشتغلي عدد السلاسل. أنا عن نفسي هنا هشتغل 85 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. تمام كده. هبدأ بقى الصف الأول واشتغل غرز حشو. هبدأ من السلسلة رقم 2، هلف السلاسل كده واشتغل في اللفة الثالثة اللي في الخلف دي. هنا أول غرزة حشو، 2 3 4 5 6 بالشكل ده كده، وهشتغل الصف كله غرز حشو. احنا كده خلصنا الصف رقم 1. هرتفع السلسلة وألف الشغل وأبدأ فوق كل غرزة حشو هشتغل غرزة حشو. فوق كل غرزة حشو هشتغل غرزة حشو، وهفضل شغالة كده الصف التاني كله لغاية برضه ما أوصل لنهاية الشغل. هرتفع سلسلة وأكرر تاني. هشتغل بالظبط كمان 3 صفوف، يعني الإجمالي هيبقى 4 كده. الصف الأول وده الصف التاني، وهنشتغل كمان 2 عشان يبقوا 4 صفوف من غرز الحشو بالشكل ده كده. في آخر غرزة هنا، بعد آخر غرزة هشتغل سلسلة وأقص الخيط وأسحبه كده لفوق. هلضمه هنا في إبرة. هنا ابتدي ادخل الخيط دوت بين الغرز كده من خلف الشغل عشان اثبته كويس. وكمان ده اللي هعمله في خيط البداية. هنا بقى الايد بتاعت الشنطة، شوف هنكملها ازاي. زي ما اتفقت معاكي 4 صفوف من غرز الحشو. هاجي هنا واضم الجزء ده على بعضه كده. الاول هسيب جزء حوالي 1 2 3 حوالي 4 غرز، وبعدين اضم الجزء ده كده على بعضه. شايفه ازاي؟
هنا 1 2 3 4 هنبدأ من الغرزة رقم 5 وهنا 1 2 3 4 وبرضه الغرزة رقم 5. هبدأ هنا كده وأشبك الجزئين دول ببعض. هنسيب الجزء ده كده ونبدأ بقى نشبك الغرز ببعض. خلي بالك معايا هنا نشد الخيط كده بالشكل ده، وهفضل شغالة كده أشبك الأجزاء دي ببعضها الطرفين كده مع بعض لغاية نهاية الإيد. وبرضه هسيب هنا كده 5 غرز، 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5، يعني هشبك لغاية الغرزة الثابتة بس وهسيب الجزء ده كده. تمام، وده شكل الإيد يبقى شكلها كده سهلة وظريفة. تقدري طبعا تستخدمي أي شكل للإيد أنت حباه، وكمان ممكن تستخدمي إيد جلد مفيش مشكلة خالص. طيب تعالوا بقى نشبك الإيد في الشنطة. هنا الجانب الأول كده بالشكل ده كده، نفس نوعية الخيط اللي أنا اشتغلت بيها أو ثبت بيها الشنطة هي برضه اللي هثبت بيها الإيد. بالشكل ده كده تمام كده، وده شكل الشنطة بعد ما ركبنا الإيد. أو زي ما قلت لك شكل الإيد يرجع لك، تقدري تختاري أي شكل للإيد، كمان ممكن تختاري إيد جلد أو إيد سلسلة زي ما تحبي. زي ما قلت لك هي شنطة بسيطة جدا وسهلة جدا، تقدري تغيري فيها زي ما انت عايزة، تقدري تشتغليها بلون واحد أو بلونين زي كده. أتمنى إن شاء الله إنها تكون شكلها عجبكم. شكرا، ونتقابل بإذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.